هلا انا كثير زعلانة منك. بالله شو؟ تجي اضربك هلا؟ ثواني بس بعدين برجع لك. جاي وراك. حيوانة لانك. خلص زودتيها انت. ضايقة شوي، مع مين عم تحكي انت؟ الردح ما في. ارضي وملعبي. ذنبي اني اعطيتك فرصة. راجعي حالك معناته. زرتي رفيقتنا وما خبرتيني. سلبية ومستحيل بتضلها سلبية هالبنت. شو اللي سلبية من كل عقلك؟ انت شايفة المشكلة تافهة؟ صرنا بزمن البنت الكبيرة بتنتقد اختها الصغيرة. ضب ما عرفنا نضبك. طرقي راسك بالحيط اذا هيك. ظلموكي يعني؟ مرحبا. اهلا. هلا والله. على شو بدهم يظلموني بالضبط؟ غبية ولا عم تتغابي انت؟ لا ما فورا بدك تسحبيها الكلمة اللي حكيتيها. قومي من هون، قومي روحي من هون. كلي هوا. لا لا انت صايرة وقحة. ما اوقح مني الا انت. نورية كمان. لا بدك. هذا الشيء انا ما بسمح فيه حاليا وحينمسح الفيديو. وشو حتسوي يعني؟ يا رح دقك قتلة يا رح دقك. والله لنعيد. بدي فوز. ما في انا.